مهمتنا الآن أنه ننقل المعونات والمساعدات لأهل حمص في عبر الأنفاق. الآن أنا موجود بماليزيا، حفرنا نفق بين ماليزيا وبين حمص، رح ناخذكم لأول مرة حصريا، رح ناخذكم ضمن الأنفاق على حمص. خليكم معنا، والمهمة كتير صعبة، وإن شاء الله بدنا دعواتكم. بسم الله. مثل ما شايفين عتمة كتير، عتمة كتير، الطريق بخوف، الأنفاق كتير صعبة مشيت فيها. قربنا نوصل، قربنا نوصل، قربنا نوصل، الحمد لله وصلنا. هلا ونحن بحمص. لاحظتوا كيف كانت صعبة؟ قعدنا نحفره تقريبا 10 سنين نحن عم نخطط هاي المؤامرة. بدنا ندخل حمص إن شاء الله كلياتنا، بدنا ندخل حمص. هلا في عندنا مهمة ثانية رح ترافقوني فيها إن شاء الله بين البرازيل وحمص. مثل ما بتعرفوا البرازيل وحمص في كثير، يعني في كثير حماصنة هاجروا من 100 سنة على البرازيل والأرجنتين. هلا ناويين نفتح لهم خدمة سريعة، هي خدمة الأنفاق. تابعونا إن شاء الله بالنفق الجاي. معكم أبو فارس من نفق ماليزيا لحمص.